كل ما الزمن بيزداد غرابة كده وعلامات استفهام لازم جدا نركز قوي في الدوائر اللي حوالينا. مين الدايرة اللي انت بتحتك بيها كل يوم؟ ايه نوع الكلام اللي بتسمعه كل يوم من الناس اللي حواليك؟ ايه نوع المشاكل وتحتها 100 خط اللي بتسمعها من صحابك او من كل الناس اللي الظروف او الاجواء او العلاقات بتخلينا نسمع مشاكلهم؟ احيانا كتير قوي بنراهن على الإرادة، نقول احنا قد جدا ان احنا نفضل نسمع مشاكل صعبة جدا وبعيدة كل البعد عن افكارنا، عن اخلاقنا، عن اتجاهاتنا، عن معتقداتنا، وتقول لنفسك لا انا هعرف اسيطر على نفسي بغض النظر عن اللي هسمعه او اللي بقعد فيه او الاجواء اللي انا محطوط فيها. الرهان ده في الغالب بصراحه مش بيكون في صالحنا، لانك ليه بتصعبها على نفسك كده؟ ما هي اصلا الامور في الحياه صعبه كتير. ليه بقى بنروح وننتمي لدوائر هي مؤذيه لينا او نسمع مشاكل هي طول الوقت بتبقى مثيره للفتن حوالينا كده، مشاكل بره دايره ادراكنا، مشاكل صعبه؟ ليه اسمع كل يوم مشكله من حد هو بيوريني يعني ان الحاجه الغلط بتجيب فلوس كتير، او ان الحاجه اللي مش كويسه ممكن تخليني معروف باسهل طريقه؟ ليه كل يوم اسمع ده وانا بقول لنفسي بس انا عمري ما هعمل كده؟ ما انا ممكن اضعف في لحظه من اللحظات. قيس ده بقى وافتح القوس على مشاكل كتير جدا بنفضل نسمعها من ناس وبتنقل لنا طاقه سلبيه وبتنقل لنا كده احساس اللي هو طب ما نجرب، طب ما نحاول نعملها. نحاول دايما الناس المحيطه بينا والمشاكل او الحكايات اللي بنسمعها تكون حاجات منطقيه بالنسبه لنا، مش حاجات تخلينا نختل كده ونفقد كده توازننا او ادراكنا للصح والغلط وفقا لمعتقداتنا. الدايره المحيطه بيك مهمه جدا جدا في انت هتكون شخص عامل ازاي، شكل الكلام اللي بتسمعه، شكل الاراء اللي بتتعرض لها، شكل الصيغ والمفردات والقاموس كده بتاع كل فرد محاط بيك وفي دايرتك. الدايره اللي انت بتحتك بيها بشكل دائم دي بتاثر عليك بكل المعاني، طبيعه الالفاظ اللي بتسمعها، طبيعه المشاكل اللي بتتحكي لك، كل ده يخليك مركز جدا مين الناس اللي بتخش في الدوائر بتاعتك. الانتماء دايما لناس باصه لقدام، لناس عندها طموح وتطلع، بيعديك بشكل ايجابي ويخليك طول الوقت عايز تبقى شبه المجتمع ده، شبهه طبعا بكل حاجه بتخصك وبكل حاجه بتخليك انت شخص متفرد، بس بشكل ما بتكون عايز ترتقي لمستوى الناس اللي انت محاط بيها. عشان كده نحاول ان احنا دايما الدوائر اللي حوالينا تكون شبهنا، ما تكونش ناس هتخلينا كده طول الوقت مش راضيين او حاسين طول الوقت ان احنا ناقصنا حاجه او بنبذل مجهود في سكك غلط تماما. لو الكلام ده دلوقتي نور لك لمبه كده او حسيت ان هو فرق معاك في حاجه، ده يبقى شيء كويس جدا. ولو حسيت ان هو هيفرق مع حد، ممكن جدا تعمله منشن في الكومنتات.